السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم معنا حالة جهاز انفينكس سمارت 5. طبعا الجهاز متعرض لتسخين عشوائي. رح نحدد عطله باستخدام أداة أمير تول. طبعا قبل ما نستخدم أداة أمير تول في الفحصيات الرئيسية اللي بيقوم فيها أي فني الصيانة لتحديد عطل الجهاز. فالفحصيات الرئيسية نحن أول شي لازم نتأكد من خلو الشورت من البورد. طبعا عن طريق وضع الممانعة الديود بنتأكد على الفيبات انه يكون ما في شورت. طبعا ممانعة حنقول سليمة. بدنا نتأكد بنشغل الباور سبلاي وبنحقن على الفيبات لنشوف خلو الجهاز من الشورت قبل الضغط. طلع الباور سبلاي. طبعا الجهاز ما في سحب على الباور سبلاي بشكل نهائي قبل الضغط، يعني فينا نقول مبدئيا ما في شورت قبل الإقلاع. هلا الخطوة الثانية بدنا نقوم بعملها، بدنا نشوف سحبة الجهاز على الباور سبلاي كم بيسحب، لنشوف هل نحن قادرين على توصيل أداة أم لا. بيسحب تقريبا 80 70، وإذا شلنا الكبسة بيرجع للصفر. طيب هلا هون معلش تصور بس حنحط الخطوة الثانية قبل ما نوصل على أداة أمير تول. الخطوة الأولانية هي التشيك قبل الضغط، شيكنا بعد الضغط. الخطوة اللي بعدها نوصل بطارية الجهاز أو كبل الباور سبلاي الخاص بالجهاز، يعني كبل البطارية، وبنضع لنشوف سحبته على تستر الشحن. الجهاز بيسحب 1 أمبير. طبعا في ناس بتقول انه سحبة 1 أمبير انه الجهاز يعني تقريبا مقلع، يعني ممكن في ناس ممكن تجوا إضاءة بيانات لأنه تقريبا ساحب واحد، يعني فسحب إقلاع يعني مثل ما بيقولوا. ولكن نحن الأداة رح تفهمنا العطل وين بشكل أدق، لأنه هي بتشوف المرحلة الثانية من الإقلاع. هلا لنقدر نحن نوصل الجهاز على الأداة، نضبط على وضع الفولت الدي سي. بنروح نحن بنفحص على خط الار اكس لو الصورة معدلة. اذا خرج 1.8 الجهاز قادرين انه نشيكه على الاداة، ما خرج مشكلتنا بالباور. تفضل بس شوف هاي حطينا 1.8، طلع بس تمام، طالع 1.8 يعني المعالج عم يخرج داتا. نحن هاي الداتا بدنا نحللها ولنشوف شو المشكلة اللي ما عم تخلي الجهاز يقلق. هيك نحن بنقدر نوصل على أداة أمير تول. بغير هيك حالة ما بنقدر نوصل. ليش؟ لأنه المعالج ما ارتقى لمرحلة الإقلاع، فلساتني أنا بالمرحلة الأولى اللي هي مرحلة الباور، والأداة هي بتشتغل بستيج 2 وليست بستيج 1. ستيج 1 هي مرحلة قبل الإقلاع. بعد الإقلاع صارت الأداة بتشتغل لتحليل البروتوكولات. يعني هلأ أنا فيني أوصل على الأداة. هون أنا رح أقوم بتوصيل الخط الخاص بالأداة. هلا هون رح ألحم خط الار اكس يكفي. هو الار اكس يلحم على، هلا هذا يفترض على البوردة خط التي اكس، ولكن بالنسبة لنا ار اكس وبنسميه ار اكس. يعني هلا انا رح الحم خط الار اكس، هذا الخط تي اكس اللي طالع من البورد رح الحم عليه خط الار اكس اللي من الادابتر بهذا الشكل. طلع شوف هون مكتوب على الادابتر ار اكس، بيستقبل تي اكس، يعني من البورد طالع تي اكس بيستقبله ار اكس. ورح نلحم الارضي. طبعا كثير مهم لحم الارضي بشكل صحيح، طبعا يكون اللحم صحيح جدا. طيب هلا بالنسبة للأدابتر نحن يفضل تكون الخطوط بهذا الطول، ما يكونوا أطول من هيك، والسلك المستخدم يكون جديد ما يكون في تقطيع وتكسير، والأرضي يكون أصغر مشان إذا صار شد، يعني ليك الأرضي أصغر من سلك التوصيل مشان إذا صار شد ما ينقطع الخط أو يصير فيه تكسير والبيانات تتكسر أو ما يعطيك داتا حقيقية. يعني هيك طول الخط بده يكون تقريبا عقدة إصبع، والخط توصيله خط سلك تسحيب عادي من اللي بنستخدمه بسحب الجنابر الاعتيادي. هذا النوع لتسحيب السلك، سلك جمبر عادي نستخدم. وهلا رح ننتقل معكم للكمبيوتر لنشوف الشرح على الكمبيوتر واستخدام الأداة. انتقلنا معكم على الكمبيوتر. أول شيء بنوصل الأداة
طبعا لازم تتعرف معنا كوم بورد كوم 42. طبعا الأداة هي تلقائيا بتحدد الكوم. نفتح الواجهة الخاصة بالأداة. طبعا نحن حضرنا نقاط التوصيل من بين اوت انفينكس، اخترنا سمارت 5. هذا الخط اللي اتفقنا عليه انه ار اكس بنوصل عليه من الادابتر ار اكس بشكل مباشر. الصور معدلة جاهزة بالأداة. نتجه لخانة تيستينج. نبدأ من خانة ميديا تك ميثود 1، هي اللي بتوجهنا دائما. هي الخانة انه في نحن بي ام تي كي ميثودين، نحن بنبدأ بالميثود 1. لو الميثود صحيح بياخذ العملية، لو الميثود خطأ هو لحاله تلقائيا بيفصل العملية وبيطلع لك رسالة خطأ وبيوجهك للمرحلة اللي هي ميثود 2. فبنبدأ دائما نحن بالام تي كي بالميثود 1، هي اللي بتوجهنا. نعمل جنرال تيست يعني اختبار عام، وبنضغط باور مطولة، وبنضغط خيار الباور مطولة. بننتظر باور مطولة وبننتظر النتيجة تجينا من السيرفر. تمام. هلا هون طلع لنا بشيء اسمه شورت انفو. الشورت انفو هو عبارة عن انفو مختصر عن حالة الباور الخاصة بالجهاز، يعني مسار الفي بي اتش سليم، اي سي الباور كبروتوكول تخاطب سليمة، خطوط البك سليمة، خط الفي اي او الخاص بالتخاطب سليم، والمعالج كباور سليم. جبنتنا الأداة رسالة اسمها تيستينج سوفت وير. قالت لك الأداة بليز تشيك فولوينج سوفت وير ستورج ميموري اند رام. يعني الجهاز مو شايف سوفت وير وذاكرة ورام. طبعا بهذا الجهاز الذاكرة منفصلة عن الرام عن المعالج. طيب هلا الأداة أدت وظيفتها بشكل صحيح. نحن بدنا نقارن ونتحقق من نتيجة الأداة بفني ما عنده الأداة بده يوصل على بوكس السي ام 2 مباشرة. هلا المفروض انه السي ام 2 فيها ميزات اقوى من الاداه، كهي بتتعامل ببروتوكول يو اس بي، فالمفروض تعرض لنا السوفت وير اللي بقلب الذاكره. فنحن رح نتجه على بوكس السي ام 2 لنقدر نشوف هل هو فعلا رام او ذاكره او سوفت وير، لانه لو السوفت وير ضارب بتقرا السي ام 2 الداتا اللي بقلب الذاكره. اما اذا كان رام ففعلا رام، او ذاكره تقرا كمان. فهون نحن حنقوم بعمليه توصيل الجهاز باليو اس بي. طبعا رح نفتح الديفايس مانجر لنشوف الدرايفر الام تي كي، ورح نضغط على زر خفض الصوت طبعا ام تي كي مع الباور مشان يبوت ياخذ الدي اي الخاص فيه. طبعا هون السي ام 2 قرأت نوع الذاكره، ولكن عند مرحله البوش اي ام اي وقفت الاداه، ما كفت. لاحظوا يا شباب، بوش اي ام اي سيت اب اي ام اي يعني اكسترنال ميموري انترفيس فيل، يعني فعلا في فشل بالرام. طيب ممكن حدا يقول انه مثلا ما في ملف بريلودر او اي ام اي خارجي او الاداه ما مفهمه. طيب حنتجه لاداه اخرى هي الباندورا. ما فيك تحط اي ام اي بشكل خارجي. مثل ما بنشوف هون عنا البندورة برضو قالت لنا initializing ext ram error status mmc error، يعني ما قدر يقرأ الاي ام اي بسبب اما تلف بالذاكرة او بالرام. فبرضه الادوات هدول ما قدروا يعطوني نتيجه ثابته. يعني هي الاداه قالت لك عطل بالاي ام ام سي، يعني حتى الباندورا قرأت الرام
ولكن قالت لك انا مو قادر اوصل لملف البريلودر اللي بالذاكره لا اقدر بوت لك الرام، فاعطتني ايرور ام ام سي ستاتوس. السي ام 2 كانت صريحه من البدايه، السي ام 2 كانت من البدايه صريحه وقالت لك انا مو قادر اوصل للرام. فهون البوكسات توهونا، هو العيب من الرام ولا من الذاكره؟ بما انه انقرأت الذاكره، الرام نوت initialized، يعني انت هون بدك تتجه رام ولا ذاكره. فهون بحكم خبرتك انت كفني لازم تحدد عيبك وتشتغل مثله مثل كلام الاداه اللي هي كمان قالت لك اداه امير تول انه العيب بالسوفت وير او الرام او الذاكره. كلامها مطابق للادوات، ومن اشهر الادوات اللي بالسوق ان كان السي ام 2 او الباندورا نفس الكلام تم، انه انا لا قادر لا احدد لا رام ولا ذاكره. مثل البندوره قالت لك انا مو قادر احدد رام او ذاكره. المشكله هون قالت لك عيب انه ذاكره، الرام سليم بس انا ما قدرت اوصل لملف البريلودر بالذاكره لقدر تست لك الرام. والسي ام 2 قالت لك هي سي اي دي الذاكره، انا مو قادر اجيب لك الرام. والاداه قالت لك السوفت وير او الرام او الذاكره. حنكمل معكم حالة الانفينكس سمارت 5. طبعا نحن هلا رفعنا الرام والذاكرة. طبعا هذا الجهاز جاي الرام منفصل والذاكرة، هي الرام وهي الذاكرة. طيب بهيك حالة الأداة بتقرأ ولا لا للجهاز؟ يعني هلا أنا كيف بدي أشيك على باقي القطع؟ هلا أنا عندي المعالج راكب والباور والكريستالة، بدي أشيك عليهم فيني عن طريق المعالج اقرأهم بدون رام وذاكرة. طب أنا كيف بقدر أعرف إنه فعلا فيني أقرأهم أم لا؟ منقول أول شيء إنه الأداة إذا طلع عنا فولت 1.8 على خط هو هذا التي اكس بالنسبة لنا ار اكس، يعني خلينا نتفق إنه هذا الخط إذا طلع عليه 1.8 بنقدر نقرأ بيانات من الأداة، أما إذا ما طلع فنحن ما بنقدر نقرأ بيانات. طيب بهي الحالة شو بيكون سحب الجهاز على الباور سبلاي؟ نحن على قيمة السحب فينا نعتمد 70% إنه إذا الجهاز بيسحب معك هيك على الباور سبلاي أنت قادر تقرأ من الجهاز بيانات. طيب معناته هلا أول خطوة رح نشوف كم سحب الجهاز على الباور سبلاي. طبعا نحن حنحط الجهاز بهي الحالة، هون مجسات الكبسة الباور. طبعا حنستخدم كابل باور سبلاي، حنحط هذا الفيبات. صور بس لو سمحت هون الفيبات، تمام. ساحب 40 تقريبا، واذا شلنا ايدنا بيرجع للصفر. يعني هي السحبة مثل ما ملاحظين انا محط مباشر، طبعا هو يفضل يكون في كابل بطارية. ارجينا السحب الباور، يعني هي السحبة واذا خارج خط 1.8. طبعا هي السحبة حنحط بطارية الجهاز لو سمحت. شوف نحن هي السحب على الباور سبلاي، رح نوضع هلا بطارية الجهاز الخاصة، حنوصل كبل التستر مشان نعطي امر تشغيل. طبعا نحن اذا بنلاحظ جهاز بدون رام وذاكرة بيسحب 1 امبير، هي جهاز بدون رام وذاكرة بيسحب تقريبا 0.91 امبير. هي منظومة في سي دي دي بتتحسس بالتجزئة، بس يعني لنشوف انه هي السحب عم يقول لك في ناس بتعتبر مقلع الجهاز بهذا السحب. طيب لو نحن هون هلا فحصنا قيمة فولت لنشوف هل نحن قادرين على الفحص على الأداء أم لا. طيب قديش هون طالع عندي قيمة فولت؟ 1.8. هون 1.8 معناته أنا قادر أقرأ على الأداة. طيب ممكن شخص يقول لك أنا طلع عندي فولت وما قدرت الأداة تقرأ، معناته مشكلتك معالج فيه تشوه أو تكسير بالإشارة. رح ننتقل على اللابتوب لنشوف إذا بنقدر نقرأ أم لا. حنلحم خط الار اكس رح نلحمه، لحمنا الخط ورح نلحم خط الارضي
باتجاه عكس الخطوط مشان اقدر انا اتحكم بالكبسات بسهولة. هذا لحمنا هلا خط الارضي. حنوصل الجهاز على الاداة. هي الجهاز وصلنا على الأداة. هلا حنروح على الأداة، حنختار ميثود 1. حنختار ميثود 1 لأنه هي اللي بتوجهنا على باقي الأمور، يعني نختار ميدياتك ميثود 1 منها بتوجهنا إما ميثود 1 أو ميثود 2، وبنعمل جنرال تيست. بدي اجي طبعا الجهاز معالج رام بدون ذاكرة، وهي النتيجة اللي اجت. فعلا قال لك الجهاز مشكلته ستورج ميموري اند رام.